عم بتجربي تكسري راسك وما عم ينكسر؟ نايلة ما بعرف شو صاير لي، رح جن، ما بعرف شو بدي اعمل، عم بنغرم فيه، بعرف انه غلط بس مش بايدي. امبارح ما كان ولا لئيم ولا مخرور، كان جنتلمان، كان لذيذ، كان حلو. سامي البداية بتصور غرقتي وخلصتي. يا تعطير. يوميا بعد الأخبار على LBCI وال LDC.